صباح الخير عليكم، واش راكم يا الشابات تاوعي؟ واش راهي صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، وان شاء الله هذه la vidéo تلاقيكم كاملة مهنيين وين ما كنتوا. اليوم راح يكون روتين بزاف شباب، محفز، مليء بالطاقة الايجابية، ان شاء الله برك يعجبكم. اول حاجة بديت بها هي l'étage تاع الحوايج تاع دايس، راكم تعرفوا هذه شوكولا، هذا حليب، هذا المهم يبقعوا كامل هادوك الحوايج. انا استعملت multi-usage تاع ايا كلين، صراحة ينحي les taches اللي يكونوا في الحوايج، اللي يكونوا في ال fauteuil، يعني بزاف مليح وزيد طبيعي ما يهلك لكمش كامل يديكم. اللي تخاف يديها يحراشوا ولا تستعملوا. من بعد حكيتهم دخلتهم كامل في الماشينه واستعملت la lessive. انا je préfère les produits يكونوا طبيعيين خير وخير، ينقصوا عليا، en plus يغسل لكم 50 غسله. حطيتهم يتغسلوا الحوايج ورحت للماعن. هذه هي الصباح هكا يكون chargé حوايج ماعن، نسي نقص عليا على قد ما نقدر. وريت لكم بلي ماعني من البارح وهما هكا، ماشي كل يوم غير تكمل زعما نطم الماعن نحطهم يتغسلوا، لا لا، ساعات حتى نطمهم كامل باش نديرهم يتغسلوا. وريت لكم بلي الصح راهم يابسين ولاصقين. واستعملت ال produit تاع ايا كلين Power Gel، يغسل لكم 40 غسله، en plus de ça يحافظ لكم على الماشينه، يخرجهم يبريو، وصراحة بزاف بزاف مليح par rapport على ال prix تاعو. عاودت وليت الحوايج وريتهم لكم، راهم يشهوا، نشرتهم كانت شوية سميشه، يعني الحال كان الشباب هكا باش نتهنى منهم باش من العشية ينشفوا لي. وجزت ندير لكم اروع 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 يا البنات وصفة تقدروا تجربوها تاع الشاورما، اللي نسحقوا فيها 3 كيسان تاع فرينة، نص مغرفة تاع سكر، مغرفة تاع خميرة الخبز، 3 مغارف كبار تاع الزيت، وعندنا نص مغرفة تاع الملح. هذا الخبز يجي من أروع ما يكون، جربوه ما راحش كامل تندموا عليه، صراحة بزاف هايل. تبعوا برك الخطوات ونطمو بالماء يكون دافي. انا ما كاش عندي الحليب للامانة، اذا كان عندكم الحليب ديروا الحليب يكون خير، parce que الحليب حيعطيكم طراوه للخبز تاعكم، وفي نفس الوقت كي طيبوه راح تجيكم هذيك التحميره الخفيفة. خلطت كامل المكونات، و bien sûr اللي عندها pétrin تستعمل pétrin. انا ما نحبش نستعمل ال pétrin parce que نحب نستعملو، ماشي ما نحبش نستعملو، mais نقول ماشي كامل عندهم pétrin، تبدا تقول لك اذا نديرها بيدي ولا تنجح لي ولا ما تنجحليش. يعني هكا نفضل انه نبارطاجي معاكم وصفات بيدي نعجنهم خير وخير. اعجنوه غير 2 دقائق، ماشي زعما يتعجن، juste باش هذاك العجين يولي lisse ويتلم كامل. هذا ما كان. نجيب récipient ندهنو بشوية زيت اللي قعد لي في هذاك الغامكه، هذا ما كان باش العجينة ما تجيكمش يابسة من الفوقه وتخمر لكم تمتم. نغطيه مليح ونخليه واحد نص ساعة حتى يتضاعف الحجم تاعو. قسمه نروح نوجد la farce. هنا درت البصل ودرت السماق. البنات اللي ما راهيش تاكل السماق يعني مدخلاته في حياتها راهي تراطي، عبالكم même اللي ما تحبش البصل ما يجيكمش كامل البنه تاع البصل، on dirait ما على باليش واش راكم تاكلوا، يجي بزاف بنين ويجي طري ويجي هايل. درت شلاضه تاع السماق بالبصل، درت هذاك البصل والسماق وزدت له المعدنوس ورشه تاع الملح، هذا ما كان. هنايا عاود وليت la pâte تاعي ديغازيتها، قطعتها vraiment كريات يكونوا صغار. عاونوا روحتكم بالفارينه parce que la pâte كيما شفتوا خليناها طرية ما يبسناهاش، باش كي نفتحوها ونكونوا رشينا الفارينه راح تجينا مليحة ما راحش تجينا يابسة. حطيت كامل les boulettes بهذه الطريقة ونزيد نخليهم يرتاحوا كيما نقولوا 5 دقائق برك يا اخي البنات. و toujours نبدا بالحبه الاولى باش هكذا تجيني الخدمة سهلة. هنايا راح ندير الشاورما. استعملت هاد الدرسه تاع الفلفل الحلو البنات، كي تلاقاو معاها سيوها ماكو خاسرين والو، شحال بنينه. ديروها في كامل الشطاطح تاعكم، في كامل الماكلات الحموره، تعطي واحد البنه هايلة. واستعملت مغرفه تاع طوماطيش كبيرة من la marque سيكام، déjà عندهم 50 سنة من الوجود هذه la marque، بزاف هايلة. انا ما على باليش كيفاش ما تستيتهاش من قبل. ومن بعد كي درت فلفل الكحل درت. الثوم، درت العكري الحلو شوية، درت شوية تاع راس الحانوت، درت شوية زنجبيل، 2 مغارف كبار تاع الخل، 3 مغارف. البنات والزيت هاد الوصفة تسحق الزيت، درت واحد 7 مغارف كبار تاع الزيت parce que تسحق ليدام باش تجينا بنينه. وكما راكم تشوفون خلطت كامل المكونات مع بعض وتحصلوا على واحد البنه، واش نقول لكم يا البنات ولا غير بزاف بنين. انا كي درتو صراحة جا بزاف بزاف هايل. ويعني وصفات كي نديرهم انا معاكم خطره نعاودهم هكا في اليوميات تاعي برك، ما نبارطاجيهمش tellement يجوا بنان. Alors على بالي نتوما نهار اللي ديروهم حيجوكم بزاف بنان. هنايا عاودت وليت la pâte تاعي، جبتها رشيت الفارينه. شوفوا la pâte كيفاش تتفتح وحدها، parce que راكم تشوفوا راهي طرية. C'est pour ça قلت لكم طروها شوية باش كي ديروا الفارينه كي تكونوا تفتحوا فيها ما راحش الخبز تاعكم يجيكم يابس. تقدروا ديروا به les tacos، تقدروا ديروا به شحال من حاجة هذا الخبز ويجيكم هايل وخير من تاع برا. Voilà فتحتها بهذه الطريقة، ونعاود نروحي دايما بالفارينه. شوفوا باش تجيكم مدورة وتتفتح لكم تمتم وتسهل عليكم الخدمة. عاونوا روحكم بالفارينه وما تخافوش، كما قلت لكم ما راحش تيبس لكم. وصراحة كامل نحبوا ناكلوا برا، وكامل نحبوا الحاجة الواجده، وكامل نحبوا الساهل. Mais كي يكونوا عندك دراري و même انت تكوني مسؤولة هكا لازم طيبي في الدار، وما كاش كيما ماكله تاع الدار. يكذب عليك، ماكله تاع الدار تجي بنينه، تجي نقية، تجي فيها الفوائد، على بالك كيفاش طيبتيها، وكل وحده ورايها. يعني انا مانيش contre تاع الماكلة تاع برا، mais نحب نطيب في الدار. صح الوصفات يشدوا الوقت، surtout كي نبارطاجي معاكم هكا des recettes نصورهم، ولا غير حاجة باش نصورها في دقيقة نصورها في mais معليش على جالكم كلشي يهون. شوفوا هذاك الخبز كيفاش جا بزاف هايل، ما يتكسرش، طري بنين، يعني vraiment من اروع الوصفات اللي تقدروا تحتفظوا بهم وتجربوهم ويخرجوا لكم quantité لا باس بها. هنايا شفتوا علاش قلت لكم نديروا vraiment واحد 7 مغارف تاع الزيت ولا فنجان تاع الزيت، لانه شغل هذاك الزيت يقعد مع هذاك الدجاج، ومن بعد كي نحطوه في الطاجين ولا في المقله بلا ما نزيدو الزيت هو وحده يطلق هذاك اليدام. انايا حطيتهم على طاجين يكون vraiment سخون، قلبتهم مليح مليح حتى طابلي. من بعد زدت له واحد الفنجان تاع الماء باش يخرج لنا هذيك la sauce. هنا ما على باليش الا voilà شفتوا هذيك la marinade اللي قاعدة تشليتها وحطيت فيها هذاك الفنجان تاع الماء. من بعد نديرو هذه الطريقة، هادو les sandwichs مختلفين يجوا بزاف بزاف بنان وهايلين، وشوفوا كيفاش يجوا متشخشخين صراحة بالبنه. وقطعت الطوماطيش des rondelles، عندي سلطة تاع السماق، عندي المعدنوس، يعني vraiment هايلين. جربوهم البنات ماكم خاسرين والو. انا دوكا كان ما رانيش ماشي راني عيانه، والله ما راني عيانه، mais genre gynécologue قالت لي لازم تريحي روحك ما تعيش روحك، ولا غير نعاود نديرهم. نحب هكا نطيب عباكم tellement والفو بناتي هكا ال goûter وكلش، ويلقاو هذيك الطابله متنوعة. دوكا كيما رانيش ندير لهم، عندي سمانه ما درت لهم ni pancakes ni والو، تقول لي ماما ديري لي pancakes، ديري لي هادي حصله ولا غير كي تولي فيهم زعما ياكلوا الحاجة المليحه وتحطي لهم غير تحصلي فيهم. وشوفوا النتيجة جاو بزاف هايلين. من بعد كنت هنايا رحت نقيت كامل هذاك l'évier، نقيت الماعن، رجعت كل حاجة في بلاصتها، وهذه هي باش الدنيا تقعد نقية. ودوكا قلت لكم ولا غير عندي شحال ما درت لهمش هكا حاجة حلوة، كل يوم تقول لي ماما ديري لي pancakes ديري لي pancakes، هي قلت لها اليوم انتي ديري cupcake. Voilà درنا زوج حبات ولاد الدجاج، كاس الا ربع تاع السكر، وهي دارتهم. ودوك تشوفوا كيفاش يجوا بنان ويجوا هايلين ومفشفشين. خلطنا هذاك البيض مع السكر حتى داب كامل. تقدروا تستعملوا ال batteur، انا نحب غير هكا زعما فرشيطه ولا fouet باش نسهل عليكم على قد ما تقدروا، والنتيجة تخرج يعني نتيجة مليحة. من بعد زدنا كاس الا ربع تاع الحليب، عندنا كاس الا ربع تاع الزيت، زوج مغارف تاع كاكاو. شوفوا الكاكاو اذا درتوه نوعية عيانه راح يفسد لكم كامل البنه تاع الكاطو تاعكم، والمكونات اللي درتوهم شغل يروحوا هكاك خسارة. دائما حوسوا على نوعية تاع الكاكاو اللي تكون بنينه، malgré تزيدوا شوية دراهم خير من والو. زدت رميت كاس ونص تاع فارينه مع paquet ونص تاع la levure chimique وخلطتهم. ومن بعد كي تحصلنا على هذا الخليط شوكولا، وهنايا درت له ال fourrage تاع pâte pro. دوك نخلي لكم la photo تاعو لهنايا، بزاف بنين. هو عبارة عن فواكه مهروسه، تقدروا ديروه وين حبيتو. حطيت كامل la quantité تاعي وجاتني 12 حبه غير بزوج حبات تاع البيض. كما شفتوا راني ندير في ال fourrage الداخل وندخلو يطيب على 170 درجه، يعني نار انا toujours نطيب على نار متوسطه، ما تكونش قليله بزاف حتى تهبط لي الحاجة وتسبطها لي، وما تكونش قوية بزاف حتى تحرقها من برا والداخل تقعد خضرة. زادت اميره دارت les pépites au chocolat، وش نقول لك، عجبوها عجبوها عجبوها، شهيتكم في الجنة. جربوهم شوفوا كيفاش يجوا مفشفشين ومفخفخين ومعسلين.